القناه ديال الخاله والبنات. كما تلاحظوا هاد النهار هذا دايرين واحد الخريجه للاشغال العموميه. هاد البلاصه هادي كيلعبوا فيها الوليدات الصغار، وحنا جايين مع اختي وصاحبتها ووليداتهم. هانتوما كما كتشوفوا هاد الدراري ناشطين مع راساتهم. وهانتوما ماما داخل اللعبه هنايا. مريم واحد تصور معايا. اجي وسام من الدار. هانتا وسام هادي مريم اللي مشاركه معايا في القناه. شوفوا راه كتلعبوا ناشطه مع راساتها. وانتم شوفوا يلا دوزوا مريم معكم. مريم هذه بنت اختي مريم. شوفوا انتم هي راه ناشطه ولا تلعب مع الوليدات الصغار. وانتم شوفوا مستمتعه بالوقيته ديالها. سمعت لي ياسين صورنا يا انا نصور. انا يلا انتم شنو ماما سميتو نويله؟ سميتو شنو؟ ريان. مالك ما كتبكي؟ صافي هذا شنو هايله؟ شنو هايله ما كتبكيش انت؟ شنو هايله كتلعبي؟ ها انت وريان. شو ريان كيلعب؟ تلعبي؟ تلعب. جوج ثلاثة. واش دير راسك مزيان؟ شدي راسك معايا. نويلة. نويلة. انتم الاخوان شوفوا نويلة. اسامه كيجاتك الخريجه هنايا الطبيعه ما شاء الله والجو زوين. حنايا راه حنا في مكناس دابا. حشمانة نويلة. هانتوما الاخوان شوفوا نويلة كتحشمانة. شوفي نويلة. شوفي عند أسامة. شوفي عند أسامة. شوفي نزلت نويلة وخليك نزلت. نويلة. واحد جوج ثلاثة. نزلنا باش نفتح. يلا ننزلو. زيد. انت شوف نزيدو انا هايله شدين تغسليبو. انا هايله زين. شوفي عند أسامة. شوفي غرينا معايا. تبغي تمشي. رجع ما تشدوش. يلا تمشي لنا. واحد جوج. وين بغات تمشي عندهم؟ عتقوا تجي عندكم. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
المشاهدين راني جبت لكم غادي من قبل وهي جالسه كتلعب القتل الالعاب تما وهذا واش لحقت فينا راني جبتكم هذه هي هبه يلاه هضر انايا هبه وحنا دابا جينا هاد الجرده باش نلعبوا ونشطوا كما تشوفونا حنايا مع استغلت هاد العطله هذه وهذا جات تلعب هي لا مريم نلعبوا القرايه ماشي غير مريم. نلعبوا وحده اتا مريم هاجي تبعنا لا يصورني يلا قولي لهم السلام عليكم السلام عليكم مريم ما كتلعبي يا ولاد شوفوا مريم السلام سميتي نادا سمعت نادا سميتي نادا غادي ندخلوا في اليوتيوب وانا معاهم اجي تصوري هاد النهار كله تقدري تشوفي جديد وندير لكم جديد وهي هانتوما جديد مريم مع القتل اللعبوا هذا وجديد عندها وكاينين بزاف ديال الهيهات ما بغاو باليد جبنا لخالتي الدوخه وكاينين بزاف الالعاب هانتوما البلاصه واخا هي صغيره وهذا فيها مجموعه ديال الالعاب انت شوف كيجيو هنا كيبدلوا شويه الاجواء وهانتا الامهات راهم مريحين كاينين ليها فيهم حتى الالعاب ديال الكره وديال التنس ومن دوك الهيهات كيف تشوفوا الربيع الا بغيتو البلاصه كتعجب كاين لي فيها القهوه وداك الشيء ودابا حنا جينا مع عائلتنا وما دوك الهيهات كاين اللي ما بغاش يتصور كاين اللي بغا يتصور المهم حنايا قررنا باش نشاركوا معكم شي حوايج يعني كنديروهم في الحياه ديالنا اليوميه وكنتمناو حتى نعجبوكم وهذا دوزوا معنا وقيت زين دوزو معنا وقيت زوين وديروا ما تنساوش اللايك وسبسكرايب وديروا ابوني ودخلوا معنا ومرحبا بينا عندكم ومرحبا بكم معنا ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن والنهايه باي باي لا نوصلوا للدار